السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا الطيبين، ما زلنا مستمرين معكم في برنامجكم صوت الناس. كثيرة هي قضايا الناس، بالأخص الناس العالقين في تونس ولا في مصر. تو الآن في الفاصل الجهود اللي يقوم فيها أخونا أحمد النمر مشكور عليه، حاول بقدر الإمكان أنه يدلل الصعوبات، لكن الناس راهي ما زالت محتاجة إلى عمل. وهنا أريد أن أوجه رسالتي إلى اللجنة المركزية في بنغازي، اللجنة اللي آمرها الفريق عبد الرازق الناظوري. أنا رسالتي مش للفريق عبد الرازق، رسالتي للأعضاء اللجنة اللي يشتغلوا. ما تخلوناش نحولوا تقرير للفريق عبد الرازق الناظوري ويوقف على رؤوسكم غدوة. العالقين في الإسكندرية، العالقين من المنطقة الغربية اللي موجودين في مصر، ما همش محسوبين عليه حكومة الوفاق. ما تقعدوش تحسبوا في الناس بالغلط. الناس في اللي ما عندهاش إمكانيات وما عندهاش فلوس، ظروفها سيئة وصعبة. وضحوا للناس آلية العمل. أحمد النمر قال لكم أنا في لجنة القاهرة ولا مصر نعد في القوائم نبعت فيها للجنة المركزية. اللجنة المركزية هي اللي تقول جيب القائمة الفلانية والقائمة العلانية. واللجنة المركزية اللي في بنغازي قلنا لكم 100 مرة بالنسبة للمنطقة الغربية، الناس اللي في المنطقة الغربية تواصلوا مع بلدياتها، سرات، بن وليد، الزنتان، طرابلس، غير اللي موجودين في المنطقة الغربية بالكامل. عندكم زوز مطارات، إذا أنتم بتحركوا طيران عندكم زوز مطارات، مطار بن وليد ومطار الزنتان. ديروا تعهدات على الناس أنه تدخل بيوت. ما أعتقدش الناس اللي تو قاعدة معرمة في مصر وما هيش واخدة حذرها، ولو واحد عنده فيروس كورونا كان هذا بان. اليوم الناس لما تقعد في ضائقة مالية سيئة بتضطر تخرج وتمد يديها للناس، وفي واحد كملوا فلوسهم آخر قرش عندهم، معاش عندهم، باي منين بيجيبوا؟ كيف بيديروا في رواحهم؟ فعيب بالذات اللجان المركزية. ما نبوش نقولوا إن اللجان ولت لجان سمسرة. الصح والحق الرباني مفروض اللي العالقين برا رد دخل للبلاد، وين يخش للبلاد خد عليه تعهد وطلع اسمه. انت وين تسكن في المنطقة الفلانية، يا اهالي المنطقة الفلانية راهو فلان الفلاني هذا جاركم، راهو روح ردوا بالكم منه. اسبوعين ما تخلطوش، لا تضيف على الدولة إمكانيات ولا تضيف على الدولة أي مشاكل، وبالتالي يخرج يدير حجز لنفسه لمدة أسبوعين من أجل أسرته وصغاره ومن أجل بلده، وبعدها يطلع يواصل عمله. أوروبا بالكامل أولادها وناس اللي تحركوا منها واللي يسيروا بالقطارات، لأن القطارات قاعدة لا يخدم، اللي بيركب فيها يتحمل مسؤوليته، واللي ينصاب بالفيروس المستشفيات موجودة، والفيروس راهو علاجه باراسيتامول بس، راهو باك تسحبوا علاجه حاجة تانية أبدا. قوي مناعتك، دير رياضة، دير كذا، هذه حاجة تخصك أنت. كانك أنت بتدير وكانك أنت بترد بالك من نفسك. لكن راهو والله حال الناس العالقين في مصر وفي تركيا وفي تونس والله يبكي الحجر. العالقين في الدول الأخرى أعدادهم قليلة وبسيطة، بالعكس لاقين الرعاية ولاقين الاهتمام لأنهم شوية، لكن هذه أعداد كبيرة والناس تبي ترجع لها. فات عليها رمضان، المفروض تروح قبل رمضان، فات عليها رمضان وتو بتفوتوا عليه العيد، والناس معاش عنده قدرة مادية. إذا كان في حد يسمع فينا وقلبه فيه الحياة تو يدير حل، وإذا كان قلبه ميت خلينا نقاتلوا الاتراك وبعدين نفضوا لهم الفاسدين هذيم، واللي حيتروا على حساب الحرب واللي بيديروا فلوس على حساب الحرب هذيم تو جايهم المحكمة وجايهم قانون من أين لك هذا، وبعدين يدور بلاد يعيش فيه، يدور تانية.
لان انت راهو ما في حد راهو يكذب عليكم يا ليبيين ويقول لكم راهو واحد بيقدر يمكن يمشي يسكن في دولة تانية ولا بلد اخر وبيصبح من رجال الاعمال الدرجة الاولى، ابدا والله ما مسيبين هلا رجال اعمال هذه البلد. برا في تونس انت رجل اعمال ليبي ارفع فلوسك وقعمز في تونس والله تقعد تلوت بور الزرب، ولا في مصر ولا في اوروبا الغربية ولا غيرها. في حاجة هنا يديروا فيها في بريطانيا، واللي تابع فينا من بريطانيا واللي عاش في بريطانيا يعرفها كويس. في حاجة وان جيت تقعد تملى في أي ابلكيشن ديما في حاجة اسمها اتنسيتي، العرق، أنت منين؟ هذا اسمها أنت منين، عارفين؟ احنا في ليبيا ديما الواحد يقول لك أنت منين؟ الليبيين يتضايقوا، لا كيف أنا منين؟ أنا مواطن ليبي، لا أنا أنت منين؟ أصيبعي، غرياني، ورفلي، رابطي، ورشفاني، مصراتي، زليتني، فاخري، عقوري، المن من زوي، مغربي، المن انت من القبائل. فانت قول لي من القبائل هذه في بريطانيا اسمها المن، انت دايرينها ورقه رسميه اسمها الاتنسيتي جروب. شنو دايرين فيها؟ انت منين؟ افريقي ولا افريقي كاريبي، من اسيا، من اي من الصين، من وين انت؟ فيقعدوا يميزوا فيك منين انت، من الجنس الساكسوني ولا الجنس مش عارف شنو، تلقاها في ورقه هيك رسميه موجوده، وبعدين فيها في الاخير يقول لك انت حتى كان ما تبيش تقول عادي. هذه انت منين؟ فهذه في عقليه انت منين باك تسحب روحك بتاخذ احسن العقود وبتبدا احسن رجل اعمال ناجح في الدنيا. اللهم الا اذا كان شركتك من الشركات الكبرى هذه العابره للقارات وهذه يعامل فيها العالم كفرص عمل، كيف الامازون مثلا. واحد يقول لك لا كيف الامازون شركه امريكيه، اي نعم شركه امريكيه ومالك امريكي، لكن هذه شركات تدير في فرص عمل، جنريت يعني تطلع في فرص عمل. فبالتالي لما تطلع فرص عمل يرحبوا بها في الدول هذه. احنا ما فيش عندنا رجل اعمال ليبي ناجح قال وين البناء، وين المصانع، وين الخير، وين فرص العمل اللي نفتح لاولادنا. كلهم كاسرين عيونهم لاعتمادات من مصرف ليبيا المركزي من فلوس النفط باش يمشي يجيب لي بها نصيب هترش من تركيا يصنعوا فيه التراك، والدا عن والد وعائله عن عائله. كيف ما كانوا دايرين شركات المقاولات العامة اللي جايبها الدبيبة يبني بها في المصالح العامة في ليبيا، وكأن شركات ليبية ما فيش تستطيع أن تجيب عمال وتبني. لكن هذه البلاد كيف صاير. السلام عليكم ورحمة الله. الو السلام عليكم. وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. تحية للكنترول وتحية للمشاهدين، تحية وتقدير لك. شكر وتقدير للدكتور عبد العزيز غنية الرجل الوطني بامتياز الذي دائما مع القوات المسلحة العربية الليبية ومع معاناة المواطن الكادح البسيط. إن وقوفنا بكلمة صادقة مع قواتنا المسلحة العربية والشعب المسلح ليس من أجل مكاسب شخصية، إنما هو دافع وطني. نرفض بكل قوة سيطرة الأخوان والمقاتل والميليشيات ولو على شبر واحد من أجل الوطن. ولا تتأثر الدكتور عبد العزيز بما يقال من بعض النفوس المريضة والمتخلفين عقليا، فأنت غني عن التعريف. وإن لقاءاتك في قناة روسيا اليوم وفي BBC أقوى دليل على وطنيتك ووقوفك مع القوات المسلحة. التحية كل التحية للقوات المسلحة والشعب المسلح المنقذ الوحيد للوطن والمواطن وتحرير البلاد من الغزاة الأتراك والمرتزقة السوريون والخزي والعار للخونة الذي كان السبب في دمار ليبيا، ولكن ليبيا باقية ولا خوف عليها. أخي عبد العزيز، ما هذه الأقاويل المتكررة من أعداء الوطن والأعلام المرتجي من التشكيك في القوات المسلحة العربية الليبية؟ فلا داعي لبث الفرقة والفتنة بين أبناء القوات المسلحة والقبائل الليبية. نحن مع الوطن ومع القوات المسلحة، وعلينا أن نعترف بأن ما حدث في 2011 هي خيانة ومؤامرة من الأخوان وموقاتها، وعلينا أن نلتف مع قواتنا المسلحة من أجل إخراج الوطن والمواطن من هذه الكورونا التي أصابت الشعب الليبي والمواطن الكادح في سنة 2011، وهي كورونا لا أخطر من الكورونا التي تغزو العالم الآن. الكورونا الحالية تقتل ولكنها ليس من دوائر المال العام، والذين جلبوا ضيال تركيا ومرتزقة النصرة مقابل 2000 دينار
والمواطن يعاني وفي حالة يرسلها لم يتعود عليه في السابق إلا بعد حكم الميليشيات والسراج والحاشية المساندة. أخيرا أخي عبد العزيز، هل هذه النماذج التي عرضتها قبل قليل هي التي توفر الأمن والأمان والاستقلال المواطن ينوشي عليك ليبيا من هذه النماذج التي لا تعرف معنى الوطنية؟ وهؤلاء من تتلمذوا على يد ليبي الصهيوني وخريجي معاهد وجامعات أفغانستان، وهي ليس جامعات، إنها مقبرة كانت لهم هناك فأتوا إلى ليبيا وطلعوا من جديد على الساحات وأصبحوا من الناس المتتلمذين والمفنيين والخريجين وهم أغبياء لا يعرفون قيمة الوطن. تحياتي لك يا عبد العزيز. أشكرك أخوي سعد الأربد المناضل بالكلمة، الصوت الصادح حقيقة. أشكرك والتحية لك من أعماق قلبي ومن كل الليبيين اللي عرفوك عبر مشاركاتك المستمرة معنا طيلة 4 سنوات، مناصرا لقواتك المسلحة، مواطنا بسيطا من وسط ليبيا، من أحد مدن وقرى ليبيا، تتمنى الخير لبلادك ولأهلك. حياك الله، وحيا الله من خلالك كل الليبيين أمثالك اللي شاركوك هذه الرؤى الوطنية. لك التحية ولك التقدير مني ومن كل الليبيين. اعتداء الميليشيات مازال مستمر. طبعا تعرفوا يا أهلنا في ليبيا منطقة طمينة تم تهجير المزاوغة والمعدان وورفلة منها، وبعض من تورغة، ومنطقة الكراريم كذلك، وتم الاعتداء على أراضي الناس وتهديم بعض من حياشهم ومهجرين لعندها الساعة. ونتكلموا على مهجر تورغة والعذاب اللي رات تورغة، لكن في ضحايا تانيين موجودين في وسط مدينة مصراتة تم الاعتداء على بيوتهم، بيوت الكلية الجوية الشعبية متاع الجوية، كانوا يسكنوا فيها ضباط وموظفين يخدموا في القاعدة الجوية مصراتة من كل ليبيا. لما وضعت الحرب وزارها الناس طلعت منها، سكرت بيوتها ومشت، اللي يروح لمنطقته روح واللي مشى لي بعيد يعني نزح. لما جاء راجع لقى بيته تم اغتصابه من قبل ميليشيات ومجرمين لا يستحوا لا يتحشموا، ما خلوا لاش حاجة، حتى طاسة الشاي، حتى المفرش، حتى مفرش دار النوم، حتى الملابس خذوهم. البيوت أيضا للعاملين في مصنع الحديد والصلب في مصراتة، المهندسين وغيرها اللي كانوا يسكنوا غادي. شركة المواني الليبية اللي كان مقرها مدينة مصراتة واللي فيه كثير من الموظفين من مدن ليبيا الأخرى قطنوا مدينة مصراتة، تم طردهم، تم تهجيرهم. اليوم يعرضوا في بعض الأراضي في منطقة طمينة للمواطنين مزورين عليها ورق باش يبيعوها من جديد. فيا أهل مصراتة اللي يبي يشري رزق بالحلال، أرجوكم ابتعدوا عن البيع والشراء في منطقة طمينة، لأن نص الأراضي مزورات وراقهن، وهم يبي يزوروهن على الناس ويبي يبيعوها لكم بالسيف، وبعدين أنت تتورط في مشكلة. القانون سيكون فيه دولة وستكون فيه قانون، ولن ينصف القانون الظالم واللي يضحك عليك أنت باش يبيع لك الأرض باش ياخذ فلوسك وتلقى روحك أنت أمام المتابعات القضائية. هذه رسائل وصلتني من مجموعة من المواطنين، أنا من سكان طمينة، أرضي عارضينها للبيع، يا ريت تتكلم يا دكتور على الموضوع. هذا جزء من الناس، طبعا هذا يتلقاه يا مزغي، يتلقاه معداني، يتلقاه ورفلي، من سكان هذه المناطق. وشوفوا أنتم بشن داروا في المشروع متاع الغابات اللي في القربولي اللي مسحوه باعوه للناس، شفتوا اللي داروه في وسط طرابلس لبعض الغابات والمعسكرات كيف مسحوها وباعوها للناس، والآن قاموا مخزنين السلاح والبارود في وسط منطقة طرابلس للقتال. تعازينا الحارة حقيقة لابن عمتي العميد النعاس محمد طبيقة، اللي ابنه اليوم ارتقت روحه شهيدا إن شاء الله في منطقة القداحية. استهدف الجيش أماكن للميليشيات، للأسف بعض من هذه الشظايا طالت المرحوم عماد
ارتقت نفسه إلى باريها، نحتسبه عند الله من الشهداء. تعازينا الحارة لأهله ولذويه. هذه مناطق السكان لما يتم تخزين الذخيرة فيها، ولما يتم إهانة الناس فيها، ولما تتمركز فيها عصابات مصراتة والمتطرفين متاعي شورى بنغازي والمرتزقة السوريين باسم مواجهة الجيش اللي جايهم من الشرق، متناسين على الجريمة النكراء اللي ارتكبوها في أهل تورغة، متناسين الجريمة المستمرة الآن في منطقة الوادي. حاولوا كمموا أفواه المواطنين والشيوخ، ما خير يتكلم علينا، خير يتكلم علينا، يتكلم عليك من فعلك اللي دايرة في الناس. ما خليتش حاجة، لا خليت بومبا، لا خليت سعي، لا خليت غنم، ما خليتش حاجة للناس. عارف ان اهلنا اللي وصوا لي اني نسكت في باب اني نسكت، لكن والله ما مدايرين حاجة، والله ما مقايلينكم، والله ما مسايبينكم. تكلمتوا ولا ما تكلمتوش، مسيتوا سايستوهم ولا ما سايستوهمش، باقي السنوسي لتو محبوس عندهم. كانهم تريس يطلعوا غدوة، كانهم تريس غدوة يطلعوا، ترى غدوة يخلوه يروح ليه صغارة، شايب كبير ومريض، خلي يردوا السيارات اللي خاطفينهن منها، اللي تشبحوا فين مزوقينهن ولا مدارين عليهن سرف ويولدوا بكم على حياشكم. هل تتوقعوا ان هديم جايين بجوار الحسن؟ هل تتوقعوا ان هديم اصلا الجيف ميتين، هديم يعتبروا في رواحهم ميتين. جيف الميت شن بدي لك؟ بيخمجك، يا بتنوض عليه بندقتك ما عندك قدرة، الله غالب. العقلاء اللي تمشوا لهم في مصراته كلهم قالوا لكم احنا ما عندناش بهم علاقة، كلهم كلمتوهم عييتوا وانكم انتم بتتكلموا عليه. لو كانهم يكبروا خيرا ما قالوا مش حس، يلا نبطلوا عن الناس، اشروا قلوب الناس، جيبوا المية، جيبوا الغاز، جيبوا البنزينة، جيبوا الوقود، خلوا الناس تجيكم، خلوا الناس تكون معاكم، فرحوا الناس. لا، ما عندهمش العقلية دي، ما عندهمش عقلية اني نمد الخير تو يجيني الخير، لأنه ما يعرفوهاش. ما يعرفش يكبر، اللي ما يعرفش يكبر ما يعرفش يدير الخير، واللي ما يعرفش يدير الخير لا يمكن أن يسود الناس. اللي بيكون متوسد بندقة، واللي يكون متوسد بندقة طول عمره يقعد مخلوع، لأن الدم في ركبه وفي جرته، يطول الزمان ويقصر ويقدمهن. كان الله في عون أهلنا وناسنا في منطقة القداحية وبوقرين، وهلنا أيضا في طرابلس. يعني الوضع اللي في طرابلس ضرب الصواريخ وضرب معنا اتصال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبتين يا أخي الكريم، مرحبا يا دكتور عبد العزيز، حياك الله وبياك. تحية والتقدير ليك ولكل أهلنا الطيبين. من معي؟ معك الإعلامي عبد العزيز صالح من مدينة المرج إن شاء الله. مرحبتين أخوي عبد العزيز، التحية والتقدير ليك ولكل أهلنا الطيبين في المرج. طمنا على مدينة المرج أخي عبد العزيز. الحقيقة مدينة المرج تعيش في هذه الظروف، خاصة جائحة كورونا. نعم. تعيش في أوضاع جيدة، وعلى مديرية أمن المرج وكذلك التحية للمجلس البلدي التسييري مدينة المرج، قايمين بالواجب على أكمل وجه. يعني الحقيقة من لا يشكر الناس لا يشكر الله، يعني قايمين بالواجب على أكمل وجه. وخاصة كذلك مديرية أمن المرج قايمين بالواجب، والمواطنين متجاوبين على الحظر التجول اللي فرضتها الحكومة الليبية. يعني الحقيقة نعم. يعني يعني الحقيقة يعني نحب يعني نشكر، ما عنديش شيء أي حد يعني، لكن الحقيقة المجلس البلد تسيير المرج يعني أعمالهم واضحة للعيان يعني، وبارك الله فيهم مجهودات يقومون به
في ظل هذه الظروف يعني الحقيقة تجاه يعني والناس المواطن. والناس متجاوبة يعني. قايمين على اكمل وجه، وان شاء الله حتفرج، والسيوله ممكن في المصارف حتوفر. كما نعلم ان مرتبات شهر 4 نزلا، وحيكون في المصارف ممكن توزيع الاسبوع القادم. نتمنى من المواطنين يتقيدوا. يعني الحقيقه يا دكتور عبد العزيز، نحن نرى في المواطن الليبي واخذ الامور معلش بالهزوه وبالاستهتار، ونرى تجمعات كبيره على المحلات، ونرى عدم الاخذ الاجراءات الوقائيه. الحقيقه هذا شيء يعني شيء لا يطمن. يعني أن المواطن نتمنى أن خاصة في ظل الأسابيع القادمة أو الأسبوع القادم، في ظل زحمة أنت كما تعلم المصارف، أنهم يأخذوا إجراءاتهم الوقائية، وكل حد حيستلم مرتبه. يعني المبلغ القيمة قاعدة في حسابه، ونتمنى منهم أنهم يأخذوا الإجراءات الوقائية، الكمامة، القفازات. يعني نتمنى منهم يعني، وابتعاد عن الازدحام. يعني الحقيقة يعني أهم حاجة المواطن يكون ابتعاد عن الازدحام، خاصة في الأسواق وفي المصارف. يعني ان شاء الله تكون في الاسبوع القادم يعني. وبارك الله فيكم ومغطين تغطية الجيش الوطني الليبي، وان شاء الله النصر قريب باذن الله. وربي يحفظ رجال جيشنا وقواتنا المسلحه. بارك الله فيك، بارك الله فيك. وان شاء الله يا ربي نرى في هذا في العيد ان شاء الله باذن الله نرى الجيش الليبي في وسط العاصمه، في الساحه في مدينه طرابلس. وتحياتي لك يا دكتور عبد العزيز، وكرر تحياتي لاخواتنا في الكنترول. بارك الله فيك. تحيه والتقدير ليك. بارك الله فيك. اشكرك اخوي عبد العزيز الاعلامي من مدينه المرج. تحيه والتقدير لك ولكل الخيرين الطيبين في مدينه المرج واهلنا في المنطقه الشرقيه. ما فيش خوف على اهلنا في المنطقه الشرقيه، ما فيش خوف على اهلنا في المنطقه الجنوبيه. الجنوبيه تعاني الاهمال من الحكومه المركزيه وسلبية سكان الجنوب الليبي اللي غير قادرين أنهم هم يعرفوا أن هذه المدن وهذه القرى في الجنوب راي بالدرجة الأولى بحاجة إلى أولادها. لما سبها تفقد هذا الحس حتقعد منقع للجريمة ولذهاب الرأي والمشورة وعدم نفع نفسها وأبنائها. معنا اتصال. السلام عليكم ورحمة الله. مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم افضل السلام ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. مرحبتين. والله نبوا المشاركه مع دكتور عبد العزيز يا استاذ. تفضل مرحبتين، انت على الهواء مباشره. مسيك الله بالخير والهنيه واهلا وسهلا بك. صح فطورك. تفضل. الله يسلمك. نبوا الدكتور عبد العزيز. تفضل. نعم. تبعد عن التلفزيون، وطي التلفزيون. تفضل. الله يسلمك ان شاء الله. يا دكتور عبد العزيز، معاك اخو الشهيد ولد بوسليم. مرحبتين بيك وبيهلنا في بوسليم، ورحم الله شهيدكم ان شاء الله ويتقبل الله بواسع رحمته. تفضل. والله انا بنقول على اخوتنا والشباب اللي في بوسليم. نعم. اللي تو مندمجين مع المدعو غناوه. نعم. بنقول لهم نسيتوا احداث 2011 لما جو المصاريت وداهموا حياشنا وحطونا في السجون، ونسيتوا السجون مليانه 500 شاب من بوسليم. لو انتم عينكم على بوسليم وشباب بوسليم، ارخوا الناس اللي في السجون، اللي ملوحين في الرويمي وملوحين في عين زارة، واللي عندكم في مصراتة. كان أنتم قلبكم على بوسليم وتزيدوا تأيدوا فيهم وتجزوا بهم مع الميليشيات. وبارك الله فيكم والسلام عليكم دكتور عبد العزيز. بارك الله فيك أخي الشهيد. تحية وتقدير لك يا أخواننا. أنا والله أكثر من مرة وجهت رسالة لغنوة لما لمست فيه من قلت باك الراجل يبي يتبوى مسؤولية، قدم خدمات للمنطقة، قدم غيرها من الأشياء. لكن بعد هذا الدماء وبعد هذا الدمار وبعد ما جابوا له المرتزقة ورضي بهم ومقعمز بهم، معناها الموضوع لا يتعدى كون إن ميليشيا تبي تحكم سيطرتها على المنطقة بس. دولة بوسليم. والسلام عليكم.
يبي يستعبد الناس، اللي يشم عليه خبر انه مع الجيش ولا مع تبع الجيش يجي يخطفه ويجي يحبسه. وشفتوا لمس لما استهدف الجيش بالمدفعية طلعوا منا بعض الناس أبرياء، وقعد يلقط في البقية وما زال بيلقط، وطلع مدافع اللي كان حاطهم في وسط السوق هذا اللي في قدول اللي ما زال ما تمش، السوق المجمع اللي في الإشارة الضوئية بتاع طريق المطار، والعمارات بتاعت ككلة اللي تسمينها عمارات ككلة، هن عمارات صندوق الضمان، عمارات مصرف الادخار، والعمارات الجديدة اللي ما كملينش هدين، كان هدين دايرين تحت المدافع وغرفة تحكم طرابلس، كانوا دايرين في ركن صورها حتى هن مدافع، اللي خش بين تو في وسط الميدان الشهداء يستعرض بين الناس. تو لما تقدم عليه الجيش طلع يستعرض باش يولي في الليل لما يراجع الليل ويحطهم بين حياش الناس ولا في الطرق وتكسر يضرب بين في الجيش. شد صحاب عنده عين يشبح، ما عندهاش عين يضرب وخلاص. هاديم الميليشيات، هاديم هم اللي مقعمزين ما بين حياشكم وما بين بيوتكم. هل تتوقعوا هديم يبكوا عليكم كحماية المدنيين، ولا يبكوا عليكم انكم انتم لما تسمعوا حوش تدمر؟ بروا شوفوا انتم الحرب في 2014 حرب فجر ليبي اللي دمروا فيها المطار، قديش حوش في المشروع تم تدميره. بروا شوفوه، شوفوا مطار طرابلس اللي قعدتوا تبكوا، اللي قعدنا نبكوا عليه كلنا الليبيين بدون استثناء. وهل بنوه ولا ما بنوش؟ قديش مليار صرف لهذه الميليشيات وقديش بلوك بنهم. والله أخط السيارات مشروع حاجة، حتى السيارات يمشطوا فين من الناس. معسكر ما بنوش، صيانة لمعسكر، ريتوش صيانة لمعسكر من المعسكرات؟ شفتوش وزارة من الوزارات داروا لها صيانة؟ أبدا. ليش؟ لأنهم مش جايين للبناء، جايين للسرقة. وقعوا مذكرة احتلال تركي، يلي ما زال تكتب على الفيس ان موضوعك موضوع قائد الجيش الليبي، ونقول لك أردوغان جاي بيحتل يدوس عرضك الشخصي والوطني عبر المرتزقة السوريين، وانت مولك العيل الحرجان اللي بسكك عليها له على الحوش لأنه ما عطوش لعبته المفضلة. هذه هي المشكلة اللي عندك، ما هيش مشكلة تانية. بالله عندنا صور لي معنا اتصال. السلام عليكم ورحمة الله. جهز لي صور بير الغنم. السلام عليكم ورحمة الله. عم عبد العزيز، مرحبا، مساء الخير. كيف حالك؟ الحمد لله. منو معاي؟ من وادي زمزم. من وادي زمزم. مرحبتين بيك وبهلنا في وادي زمزم. شنو الأمور في وادي زمزم؟ والله الوضع الحمد لله بالهون. ربي يحفظكم إن شاء الله، ربي يحفظكم. الطريق مسكرة. ها؟ قلت لك الطريق مسكرة. أي الطريق اللي مسكرة؟ ما الزراعية، حتى الطريق الزراعية مسكرين. حتى الطريق الزراعية، حتى الناس ما تقدرش تمشي، قصدي لمزارعها لا تقدر تمشي، لغنامها لا تقدر تمشي. لا حول ولا قوة. ممنوع. باي شنو يبوهم؟ ما قالوا لكم شنو يبوه؟ شو اللي يبوه؟ هذا لا حول ولا قوة إلا بالله. بارك الله فيك، أشكرك. بالله الصور لدينا صور سواء التحية والتقدير لأخونا محمد كرفوش مدير مستشفى بير الغنم. قبل فترة أنا قرأت رسالة على موضوع العقود في الأطباء تقريبا جدد أو حاجة من هالقبيل على مستشفى بير الغنم. تواصل معي أحد الخيرين الطيبين قال لي
الأستاذ محمد كرفوش مدير مستشفى بير الغنم راهو قام بدور متميز وكبير. المستشفى كان مستشفى قروي بسيط متواضع جدا جدا. قال ما كانش فيه حتى عمل، كان يخدم يجي 3 ولا 4 ساعات في النهار، اليوم يخدم 24 ساعة، يغطي في منطقة كبيرة وواسعة شاسعة. تواصل مع وزارة الصحة في الوفاق، تواصل مع وكيل وزارة الصحة، شكر إلى وكيل وزارة الصحة لما وفر لي من إمكانيات لهذا المستشفى القروي. داروا عيادات خارجية، جابوا له عيادة أسنان، جابوا له غرفة عمليات، زادوا القدرة الاستيعابية، دايرين في قسم ولادة، دايرين في قسم باطنة، في غرفة عمليات. يعني هذا العمل كل اللي داروه يعني تم عمله تحت إدارة الأستاذ محمد كرفوش. نتمنى له التوفيق، يحظى بدعم اجتماعي حوله من أجل هذا المرفق الصحي. بالنسبة للعقود يتم إحالتها للجنة الترشيدية تقريبا اللي في اللجنة الترشيدية لضرورة المطابقة وإعطاء مباشرة العمل. يعني الراجل راهو العقود كل اللي استلمها منكم يا دكاترة ويا عناصر طبية وغيرها من الإداريين راهو استلمها، حولها برسالة رسمية في لجان مطابقة، ازدواجية عمل، غيرها من الأمور هذه كلها راهي تحل بشكل قانوني. اللي وردت الموافقة أعطاها رسالة مباشرة عمل. بارك الله فيه. في النهاية احنا لما نوجه انتقاد في نقطة معينة لا نقصد به تدمير العمل، بل نقصد به ان تحل مشاكل الناس. حقيقة اللي تواصل معي بعث لي هذه الصور اللي تشوفوا فيها على مستشفى بير الغنم القروي، ويا ريت هالخدمة الطيبة وهالخدمة الممتازة اللي في مستشفى بير الغنم يا ريت نشبحوها في مستشفى درج اللي للأسف الشديد المقاول متاعها غير قادر على أداء عمله، وما زال تو يراجي أنت الصحة في الوفاق تعطيه فلوس وما تعطيش فلوس، وهو مفروض نفسه مستشفى الدرج يكون نسخة مطابقة من مستشفى بير الغنم، بحيث أنه يكبر ويبدأ فيه قسم ولادة وغرفة عمليات وغيره، ويبدأ فيه إيواء وغيرها من الأشياء هذه، خاص لمنطقة درج لأقل منطقة سكانية من درج تبعت 100 ولا 200 كيلو يا نالوت يا غدامس، والمسافة شاسعة جدا جدا، والطريق مدمرة أو شبه مدمرة. فبارك الله في الأستاذ محمود كرفوش. بالله في صور تانية للدمار اللي تعرضت له كاميرا في صور أخرى تعرضت الكاميرا في طريق دينار. هذا جزء من الأعمال اللي قاموا بهم في مستشفى بير الغنم، بارك الله فيهم، والتحية والتقدير لأهلنا فيه. في صور الطائرات، كان هذه صور الطائرات، هذه الطائرات هذه قلت لكم الأجنحة والأفريقية، شوفوها قدامكم، هذين طالعات من اسطنبول جايات لمصراتة. هذين اللي جايات مصراتة يعني في إطار أن الآن يجيبوا في العالقين من اسطنبول لمصراتة، قول فين العالقين، رغم أنني متوقع أن فين مرتزقة باي. لكن الطائرة الثانية اللي هي طائرة الليبية جاية المعتيقة، هذه فيها المرتزقة. ليش المرتزقة؟ لأنهم يبوا يغطوا بها العناصر اللي فقدت عندهم في دوائر الحرب في طرابلس. هذا جزء من الحرب الدائرة علينا والتي لن تتوقف. العالم مشغول بفيروس كورونا وتداعيات فيروس كورونا، وشنو اللي مفروض نديروه، والملايين اللي المصابين في أوروبا وفي أمريكا، والصراع الاقتصادي الأمريكي ما بين الصين وما بين أمريكا، وأقوال العملاء والعلماء والأوراق البحثية المختلفة التي تنشر تباعا على فيروس كورونا وعليه. وعندنا علماء في ليبيا
ينشروا في أوراق بحثية، منهم الدكتور محمد ضوء اللي نشر ورقة بحثية بالأمس في أكبر الجرائد الطبية المختصة بالأمراض والفيروسات. الجانب العلمي، نحن نتكلم عن الفشل الإداري السياسي في تناول هذه الأزمة الصحية، نحن نتكلم على أزمة الحرب، نحن نتكلم على الاحتلال التركي، نحن نتكلم على رص الصفوف الوطنية الليبية القادرة على حمل السلاح ضد هذا الاحتلال التركي. نقول لكم يا أخواننا ما يحتلوناش بالأتراك، ما يحتلوناش بالمرتزقة السوريين اللي حصلوا عليهم في كماشة، لا قادر يرجع لسوريا باش يعيش حياته كفلاح ولا مزارع، ضحكين عليه ب$2000 جايبيننا لطرابلس يوفروا له في الأسلحة باش يكون آلة حرب. هاديم كيف البلاك ووتر، هاديم كيف العصابات السراج والعصابات ميليشيات مصراتة والزاوية ما عندهاش هدف لبناء ليبيا. ما يضحكوش علينا بشوية أناشيد، ضحكوا علينا في 2011 لما قالوا لنا تخلوا عن النظام وبتجيكم الخبزة في المرسيدسات. اليوم يقولوا لنا تخلوا عن جيشكم وتخلوا عن قيادة جيشكم وخلونا احنا يا اخوة احنا وياكم. باي خيرك ما قلتهاش انت في 2012 و13 وال14 وال15 وال16 وال17 وال18 وال19، خيرك ما قلتهاش، خيرك ما فتحتش شوارع العاصمة ودرنا استفتاء لليبيا هل الجيش الليبي بقيادة المشير خليفة حفتر يدخل العاصمة طرابلس ولا ما يدخلش العاصمة طرابلس. خيرك ما خليتش نديروا استفتاء، لأن عارف أن الليبيين عارفين ميليشيات مصراتية ليبيين والإخوان المسلمين أنهم لن يستطيعوا أن يتبوأوا كرسي سياسي إلا بالمحاصصة السياسية. عارفين يا أهلنا في المنطقة الشرقية والجنوبية والوسطى والغربية أن هذه الميليشيات لن تحظى بثقة الناخب الليبي، وبالتالي عارفين أن معركتهم مع الديمقراطية والدولة المدنية والدستور خاسرة 100%، لأن المواطن حتى في مصراته مش حيرشح، وبالتالي مصرين على امتطاء السلاح وإحضار الاتراك باش يقدر يحصل مكان محاصصة قسمة بالبارود. السدج والغافلين اللي يعتقدوا ان احنا في حياد ثالث ويمكن نجمع هديم ونجمع هديم وتو هدي يسلم لك سلاحك. والله اللي يعتقد انه واحد ميليشياوي كيف بادي بيسلم سلاحه غير باش يدير معاك انت ولا هو ميعاد، نشهد بالله نقول له برا البس محرمتك، الله يربحك برا خذ محرمة عيلتك البسها، لانه والله يجوزتك تفهم اكثر منك. من يعتقد انه يستطيع ان يصنع سلام للليبيين مع واحد سارق كيف معتيق ميليشياوي مجرم كيف بشاغة ومع الصعاليك اللي قاتلوا تو في الجبهات وشورى درنا وإمارة التطرف في تاجورة وفي عين زارة، يمشي يتوضا ويصلي ويجدد إسلامه. هؤلاء لا يستطيعوا بناء دولة، لأن هذه جوع الأحقاد. بناء الدول لا تبنى الدول على أحقاد لأنني كارهك ولا أنت كارهني، لا، الدول تبنى على إيتاء الحقوق، وهاديم اؤتمنوا على الحقوق بقوة السلاح فدمروا الليبيين. بالله يعرض لي الفيديو اللي بكري وريته، الفيديو الأول جبناه لما خش بن وليد خلينا نختم به، طالع توهلنا في بن وليد يقولوا والله كأن عبد العزيز ولدنا يحرك فينا، لا غدوة تو بنجيب ورشفانة وبعد غدوة بنجيب الجرائم كلها اللي داروها نمار عليه كل ليبيا، لكن غير لأن الله غالب جايين من يالا ليمن أنتم فبتجوا أنتم الأولين في الدهومة. لا الفيديو الثاني الفيديو اللي فيه ضررية يا شبحوا اللي ينسيه أطفال والنساء في القرار رقم 7 في 2012 اللي جو هللوا على الليبيين واللي اليوم يبكوا على المدنيين في طرابلس
هي نفس الجريمة باختلاف التاريخ. هذول اللي حاطين بيناتكم البارود والمدافع، هم اللي يقتلوا في المدنيين في طرابلس، مش الجيش اللي جاي يبي يستلهم من الليبيين، لأن هذه هون الجرائم لما كنتوا تصفقوا لهم ولما كنتوا فرحانين بهم. خلنا نسمعوا. As you see today, these are civilian people bombed today by Grad and Haum bombing struggles from outside, from Bani Walid. As you see, they are civilian people, not army people. They are old people. As you see in their homes. Today. صامدون على أرضنا وشهداء وشرفاء. العائلات قسم بالله صرف أطفال آمنين في بيتهم شغال خلاص رايح خلاص هذا القصف العشوائي في وليد اليوم 17/10/2012 يوم الجمعة الساعة 5:15. هذا أحد الضحايا. وين الحكومة الليبية من هذا؟ معلش. هذه جرائمهم عندما قصفوا الأطفال، من بلقيس الشهيدة بلقيس إلى الشهيد محمود إلى غيره من الرجال اللي ماتوا دودا عن مدينتهم ضد العصابات. ترهونة كذلك تدفع الثمن. نواحي لا ربعة، قصر بغشير اللي تم استهداف المدنيين فيها من العصابات ومن المرتزقة السوريين المتطرفين اللي يجيب فيهم بشاغة بالفلوس بالدولار، 2000 دولار. في 5 جنيه والحسابة بتحسب في 5 جنيه بس. شوفوا قديش يطلع، والباقي على من؟ الباقي على الليبيين، باقي على الليبيين. أولادكم يموتوا رخاص. أهلنا في السواني بالله المشروع الطبيات اللي كان نحداكم في السواني وين؟ من اللي سحبهن؟ مش سحبون عصابات مصراتها باش يصدرون خردة لتركيا. القوة الثالثة من سحب الجعب اللي في سبها يا هل سبها قدام عيونكم وجابها لمصراته باش تم تصديره. من اللي يستهدف ابراج الكهرباء تحت سمع وعين وبصر القوة الثالثة ومجرمي مصراته لما كانوا مبرطحين في كل ليبيا. اسقاط هذه الابراج اللي تكلفتها ملايين الدينارات تم قضها وفكها وتصديرها للخردة لتركيا. تركيا سوس، تركيا سرطان، ياكل في كل الخردة اللي في ليبيا لأنه بلد مصنع. واليوم جاي يبي يحتلكم، ما بيكمش تقوموا بمشاريع. باش بتشرون براج الكهرباء؟ باش بتشرون الطبيات اللي لقطوهن البصاريت اليوم من طرابلس؟ الرابش اللي في طرابلس اليوم بالله يبروا دوروه فتشوه. كان لقيتوا حاجة قعدت شنو مازال الرافعات هذه الكبيرة ما طيحوهاش. غدوة ولا بعد غدوة يحطوا تحتها التي ان تي طيحوه يرفعوا. شو تسحبوا بيراعوا فيكم دم ولا ضمير؟ ما بنوش بلوكة ما بنوهاش. العمارات هذه متاعت المصرف الادخار اللي يسموها العمارات ككلة
اللي قاعد اللي اعطاهن غناوه بن عمين وهلا، وبعدين باعوهن، وبعدين اللي قاعد سكنوا فيها باعوهن، وبعدها باعوهن، وبعدها باعوهن، وتو قاعدين فيها خليط من الناس. ما هنش تامات، حطوا فين الناس وسكنوهم فين، وكمل اللي كمل الباقي من جيبه، لان الناس مستحقه وين تسكن. خلك باقي ليبيا شنو صاير فيه من اعتداء على الاملاك العامه، غياب تام للقانون. كيف نستطيع ان نبني دوله؟ يضحكوا علينا تو بإيداعاتهم بفلوسهم القطريات ويقولوا لنا احنا بنبنوا دوله مدنيه وديمقراطيه. هم بيبنوا دوله مدنيه وديمقراطيه بالسلوك الميليشياوي، بالاستعراض بالسلاح والبارود، بقله القيافه والاناقه والالفاظ الوسخه اللي يقولوا فيها في الشوارع، الاعتداء على الامنين. يوم في عامل نظافه مسكين افريقي تعارك معاه واحد ميليشياوي مصراتي، والله اللي كتب لي الرساله واحد من الشهود اللي واقفين نتفرج عليه، قال لي والله يا عمي عبد العزيز ما في كلمه مسخه المصراتي هذا ما قالها لي هذا الافريقي. قال لي يا مرتزق وانت حتى الضي ما تشوفهاش، يا صفتك يا نعتك يا حلك يا تركك. وهذا مواطن يخدم عامل نظافه، عامل نظافه يلقط في الكناسه من الشوارع تبع البلديه، جاي فاتح عليه كشخته واحد قليل الاصل وقليل الربايه، وانت المواطن العادي البسيط ما تقدرش تقول له هذا بطل انت شو اللي تدير فيه، ولا يقدر لا رجل قانون ولا شرطه ولا لان دوله ميليشيات. لان بشاغه اصلا وجوده انه يكون في وزاره الداخليه ووزير مكلف لوزاره الدفاع هو الاب الروحي للميليشيات. انا استغرب كيف ما فيش مذكره جلب دوليه رصدت لبشاغه، رصدت مذكره جلب دوليه للمجرم صلاح بادي، مفروض ترصد مذكره اخرى، ما يقعدش يقدم لنا في نفسه دبلوماسي سياسي. هو ميليشياوي قدر، لا يمثل الشرطه ولا يمثل الامن، حتى كان اعطاهم ماكله ولا قاعد يلود عليهم ويقول لهم تفضلوا تفضلوا يا شرطه ويا الامن. احنا عارفين اللي في قلوب الشرطه، والله ما معك، وعارفين انك انت لاك مهني ولا عندك علاقه بالمهنيه ولا عندك علاقه بوزاره الداخليه، وعباره عن شو، وعباره عن استعراضات، وعباره عن نفخه كذابه حاقنين هلك الاتراك والمرتزقه السوريين. الا الليبيين عارفين مكانك مزبله التاريخ، لانك انت حجزت انت وصلاح بادي والمجرمين امثالك اللي اوردوا البلد للمهالك بافتخار في مزبله التاريخ برا، مش لانك انت تنفع ولا لانك انت جزء من ليبيا حق ولا انك قادر انك انت تدير شيء لليبيا. حفظ الله ليبيا وحفظ الله رجالها واهلها الطيبين. لا نتمنى الا الخير لاهلنا ولبلادنا. حقيقه ألمنا في أحد الشباب اللي كان سعف جوزته من قمينس لبنغازي ولا هي من سلوك لبنغازي، وتوفى في الطريق نتيجة للسرعة الزايدة جدا. توفى هو وجوزته مسكين، اللهم اغفر له ورحمة وتعازينا لأهله ولدويه. أعتقد هو فاخري يعني. أيضا الشكر طبعا موصول لكل الخيرين الطيبين، رجال الكهرباء، الفنيين، المهندسين. الشكر إلى رجال الاتصالات، المهندسين، الفنيين. الشكر إلى أولادنا اللي قاعدين في بيوتهم ويقروا في دروسهم ويطالعوا ويستعدوا للامتحانات. ما تعتمدوش بالدرجة الأولى على المدارس بتولي ولا ما بتوليش، لكن أنا أدعو أولياء الأمور بما تسمح به الظروف والزمن والوقت وغيرها من القصص الأخرى أنكم أنتم تساعدوا أبنائكم أنهم هم يقروا ولا أنهم هم يعوضوا ما فاتهم من الوقت. الطيران المسير يقصف منزل مواطن جمعة قرماط الصيعاني بمنطقة إشميخ ببنوليد ولا وجود لأضرار بشرية، دفع الله ما كان أعظم. هذا جزء طبعا من العدوان التركي السافر على ليبيا، على مناطق ليبيا. الآن يقصف منطقة إشميخ
أحد المواطنين، يعوض الله إن شاء الله، والحمد لله على سلامة الأسرة والأهل. لكن هذا جزء من جرائم الطيران المسير التركي، الاحتلال. هذه مراهم ما يسير فيهم ضباط تراك، رجال مخابرات تراك، عمالة فنية تركية مباشرة. راهو ما يسيرش فيها مواطن عادي يلعب في بلاي ستيشن، ولا واحد ميليشياوي مستواها 7 إعدادي ما هوش عارف كوعه من بعه، ما يعرفش إلا إنه هو ينطح كالعنز، شاد بندقته بس، ما يعرفش الحجة، ما يعرفش يكبر، ما عندهاش خلاق. هذا مواصفات الميليشياوي، كاتبين عليه مكبرين اللي في ودني، قاعد يكبر وخلاص، لا يعرف يكبر عليه طهارة، لا يعرف يكبر عليه نجاسة وسوء خلق، ويعتقد انه هو ينشر الاسلام في بلاد الاسلام. هذين هم الخوارج، وبروا اقروا الكتب وما قيل عن هؤلاء الخوارج اللي يجوا في بلاد الاسلام ويكفروا اهل الاسلام، مش يمشوا لبلاد اخرى ولا يقدموا فيها شيء، ولا الدين النصيحة، مش الدين السيف والقتال والدنيا. هذا اللي دايرينه في الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كان الله في عون أهلنا الطوال. طبعا قواتنا المسلحة اليوم أسقطت لهم طائرة مسيرة تركية في محاور صلاح الدين. المعركة طبعا كبيرة، المعركة واسعة شاسعة. نتحمدوا على سلامة الشباب اللي تمكنوا من الخروج من معتقلات، سلمهم الله، من معتقلات غنيوة في بوسليم، محمد حمد نوري الدرسي، وعماد إبراهيم الدرسي، وعلي كليهار، ومحمد السايح. ألف ألف الحمد لله على سلامتهم، والعقبة لباقي الناس اللي قاعدين في أيادي الميليشيات. تحية طبعا لكل الخيرين الطيبين. أشكر الأطباء وعناصر التمريض اللي مستعدين في المستشفيات، اللي ما زالوا يقوموا على عمل ورعاية أهلنا، ما زالوا يقوموا على رعاية المرضى وأولادنا ونسائنا وغيرها في كل المجالات الطبية. لهم التحية، هم الخط الأول طبعا لمقاومة، ويعرضوا في أنفسهم أيضا حتى للعدوى. مع ذلك ما زالوا يقوموا بعملهم في مختلف فروع الطب الأخرى. حفظهم الله إن شاء الله، ومدهم الله منا بتوفيق، ودعواتنا لهم بالسلامة. أيضا دعواتنا لكل الخيرين الطيبين بالتوفيق اللي مخلصين عملهم لله ورسوله. حي الله أبطال القوات المسلحة، وخسف الله الأرض بالمجرمين ومن تبعهم إلى يوم الدين. أشكركم على حسن المتابعة. تصبحون على خير، ليلتكم سعيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.